لكم أزول في الأول أتوا لي زالجيريان نهضر لكم بالعربية ومن بعد ندير لا تراديكسيون أون كابيل. بريميرمون غدوة إن شاء الله راح نفوت في لا جوستيس بجاية في البينال. نحكي لكم عقبت في 21 لشان تلفزيون و 45 لي جورنو و 25 في اليوتيوب. عقبت بليزيور فوا يا بيرسون كي انترفيني كاع في الجيري ني لا جوندارمي ني لا بوليس ني دي تو. غدوة راح ان شاء الله راح نفوت في لا جوستيس. غدوة ان شاء الله جو في دينونسي لي نون كي ديريير موا. بريميرمون هضرت بليزيور فوا في لاشين تلفزيون ما يامنونيش الناس. دروك اليوم نبدا لكم كيفاه عندي المشكل من سنه 2000 حتى دروك. بريميرمون قبل 2000 avant 2000 j'étais importateur de l'alimentation هنا في الجزائر و je suis exportateur في l'étranger. كنت exportateur في كندا في لا بلجيك في فرنسا. j'étais actionnaire avec une société américaine et française. انا اللي كنت نبعث لا مارشانديز لهنايا. البراب وبلونكي ولابيل اللي حبيتو تسقسيو عليه انا اللي كنت نبيع لهم لا ماتيير بريمير في ليترونجي باش ما تقولوش كوا مسيو ملويه مهبول يكذب. اليوم نبدو لكم لي بيرسون ميم لي زاشتور عندي. ومن بعد en 1999 جي امبورتي لا مارشانديز في الاخر في الاسبان في كندا. جبت العدس ولا مارغارين والاخر اللي تاع لا بواط واسمو لونتي بليزيور شوز و 54 كونتينر تاع الاخر تاع لا كاكيري. ومن بعد كي لحقت السلعه نتاعي في البور تاع بجايه يا جينيرال كي ديريير بعث لي الاخر بنتو اللي عندي قال لي اسك اون فا اسوسي سينون نحيت في لامبورتاسيون. انا واش قلت لها باسكو بعث لي بنتو قلت لها انا ما ندير اسوسي معكم ما والو. قال لي تعطينا ان بورسونتاج نخليوك تخدم. ما حبيتش ندير لهم ان بورسونتاج. سيت بيرسون هو اللي دار لي لانترفونسيون في البون تاع بجايه. جو سوي ريسبونسابل واش اللي نقول. سي ان جينيرال هو اللي بلوكاني لي 54 كونتينر في بجايه. هو اللي بلوكاني العدس. هو اللي بلوكاني كلشي. لحق البابور نتاعو فوتو بريوريتي في البون تاع بجايه. بعد السلعه نتاعها حتى خلصت باش تخرج لي السلعه نتاعي. المومون اللي خرجوا لي السلعه نتاعي انايا كاين 54 كونتينر ديتوني باعوهم برا. كاين لي كليماتيزور باعوهم من برا. كاين 6 لي فواتور خرجوهم من برا. من هذاك النهار انا في المشاكل. كيس كو جي في جي ديبوزي بلانت هنا في الجيري كاع بريسك كاع لي كوميساريا اي لي بريغاد لا جوندارمي. وين نروح يقول لي سا نو ديباس. غير نقول لهم كاين انجينيور قال لك سا نو ديباس. دروك نحكي لكم كيفاه صرات باش يديروا لي المشكل. سيزاوني كاع في البور عندي 20 سنه راني اون جوستيس معاهم. واش داروا؟ بعثوا لي اون بيرسون باش يقتلني. هذا لا بيرسون il y a plusieurs personnes. نقول لكم كي ديريير لامبورتاسيون. نقول لكم كي ديريير اللي يحبوا يقتلوني. نمد لكم لي ريسبونسابل الجيريان تاع الحكومه سواء لا سيكوريتي ميليتير ولا لا جوندارمي ولا لا بوليس. هاو لو كلاش لو بيستولي ماتريال اللي تاع عليا. هاو النيميرو نمد لكم ميم نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا. لو نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا مارك مات 49 كاليبر 9 ملم نيميرو A 55418. امسيو هذا اللي حكم لا سيكوريتي ميليتير. لو جينيرال اللي حكم لا سيكوريتي جينيرال في الجزائر. من صحابك اللي داروا لي المشكل. ils ont tiré sur moi. il y a 54 balles في داخل الطوموبيل. واحد ما انترفينا كاع في الجزائر. واحد ما انترفينا. هذا لا بيرسون اللي تير عليا بالكلاش هذا. il y a un commissaire impliqué. هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتير. هذا اللي تاع عليه هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتير. كانوا فيه 3
كاين ان ريسبونسابل دو لا دوان الجيريان ما نقولكمش اسمه في لا جوستيس غدوه ان شاء الله نقول لكم الاسم تاعو هادو هما كي سون ديريير موا لو كراش هذا اذا حبيتو ديروا لونكيت لو كراش هذا هو الكراش هذا روحوا عندي نديكم الاسم تاع الكراش روحوا ديروا لونكيت الكراش هذا هو اللي قتل سي تري كراف واش هو اللي قتل البروكور جينيرال والاخر الشاف دايره تاع سيدي عيش في الطريق تاع ادكار اروحوا ديروا لونكيت سي لا ميم بيرسون سي لا ميم بيرسون اللي داروا لي فو باراج لا سورتي سيدي عيش من قبل ديبوزي بلانت عند لا جوندارمري اون بريغاد دو لا جوندارمري غير حل لونكيت يا ان جينيرال هذا عيطوا له الى مناسي قالوا له تحبس لونكيت نتاعك من قبل ما هضرت في بليزيور تلفزيون ما نقدرش نهضر الهضره دوك نهضرها باسكو انا نورمالمون انا عندنا شويه لا ليبرتي نقدروا نهضروا واش بوندون 20 ans هما ديك ديريير موا لا بيرسون هذه الكلاش هذا كان عند جوج دانستركسيون في بجايه كان عند في التروار تاع جوج دانستركسيون في بجايه عيطوا سور بلاس مي با ساعه ريكيبيراوه جو دوموند ا مسيو لو جينيرال اللي راه حاكم لا جوندارمي الجيريان ولا لا سيكيورتي ميليتير يعيط لي نديكم كاع لي جوستيفيكاسيون عندي لا بيرسون هذه جوج دقائق العشيه بعث لي مناس قال لك نقتلك قلت له اذا حبيت تقتلني قتلني كيس كي رافي هاو داير ومن بعد واش صرا ابري كاين الجماعه اللي راهم يديروا لي زانترفونسيون كي داريير موا بوندون 20 ans 20 سنه انا اون جوستيس معاهم 20 سنه انا اون جوستيس بجايه حتى دروك غدوه ان شاء الله اللي يحب يفرج لودونس يجي غدوه ان شاء الله لاكو تاع بجايه اذا خلاوني نهضر لاكو تاع بجايه نيميرو 3 نفوت غدوه ان شاء الله ابارتي دو 9 اللي يحب يشوف واش نهضر راني هضرت كلش دوك نقول لكم كيفاش صرات ثاني لي كونتونير خرجوهم صحاب الادوان لي كونتونير خرجوهم باعوهم لواحد اوقاس لي فاتور ترافيكيو لي كارت غريز باعوهم لواحد اخر هذا لو دواني هذا لو غران ريسبونسابل دو لا دوان افيك ان ديريكتور دو دوان الجيريان هما اللي فينونساو لو تيروريست هذا وهذا واش راهم يديروا يخدم في لا سيكوريتي ميليتير في النهار في الليل يروح يدير لي فو باراج افيك لو جيا افيك الفيس افيك لو جيا جو سوي ريسبونسابل واش يقول جيبوه نمد لكم اذا ما لقيتوش لو نيميرو دو تليفون تاعو عيط لواحد الكوميسار هذا كي امبليكي وهذا الكوميسار لو كان ما تلقاوش الاسم تاعو عيط لي لو ميم جور نهار ضربوني لو ميم جور وهذا لو بروكورور هذا اللي مات الله يرحمه كنت معاه في طوموبيل انا وقدام باباه راحوا بس جوج دقائق عيطوا لهم كوا جيتي افيك لو شيف دايره اي لو بروكورور واش داروا فو باراج في الطريق تاع تيزيوزو تاع هكا ils ont tiré monsieur le procureur et monsieur le chef دايره تاع سيدي عيش الحمد لله ربي انا ما كنتش داخل طوموبيل جيتي افيك كنت معاهم انايا ils ont téléphoné جوج دقائق مي لي بيرسون هادو اذا راكم هادو الحكومه اذا عندكم دقيقه اذا عندكم قطره تاع الدم ديزاجيريان عيطوا لي نمد لكم شكون اللي كان يدير لي فو باراج هادو كانوا يخدموا دي فو باراج ويكريو السلاح نتاعهم 20 مليون النهار بكراش 5 مليون بيستولي باش يديروا لي فو باراج عيطوا لي نفهمكم غدوه ان شاء الله اللي يحب يجي يشوف دوك نعطيكم القبيليه باش يفهموا ثاني القبيل نكيا اللي امبورتاتور لو بلو غران امبورتور دو لاليمونطاسيون افون 2000 وين يبغى يروح هذه كونترولور يروح هذه كونتي السمار عندي يخدم الكرو
هذه الزرمه اللي جيتي لامبورتاتور نخاتيا لكن الجزائر كون كيلو تساوي العدس لا مارغاري دهان كيودي صوب من البريان كي تيدي صوب من الجزائر الا العدس يخدم 7000 سوق 6500 باسكو الا الجنراليه يدي سابورتاي سلعه يخدم كي يعجب ومن بعد كي يخدم يشعل الجنراليه ان يروح انا نخدم واحد 50 قمه انك ما تسكت القوانين تسمى بورسونتاج باش كنجيك البور لقيت هاد السلعه كي كيعجب قمه ناس كي شوي ليب الخدمه كان مش الحبسه مناسينيه ناك كنو ناس من 100 ام كيخدم يخشم الوبر يعني الحكومه البوري لقيت يخشم الوبر ينو السلعه لا مزون راس الكوتيا الوبر الجنراليه لا القماخ من الجزائر كانت البابا يستمزون عنس جلسه هذه الديشارج غادي يزنس قبل ني كيسحب نسمع عندي يخدم الكرون لاليمونطاسيون كان يداكو عربون اللي مالنا تروح ليس جينيراليا تروح نسمع ثاني ماشي مليون او ندير بوسي صودين كيودي السلعه باش ذات الحكومه ما بغا الكولين ولا الكولين ما بغا السليم ولا السليم لو كان الشركه غريز شخص لينيه المشركه الجنراليه خميت ان بروبليم امشي يخدم يروح يدعم يساعد عمر قبقايس يساعد عمر لو ترانزيتارينو يدرس il est au courant il y a deux douaniers ils sont au courant ils falsifient les factures non trafiquent les factures bloqués pendant 20 ans cela 18 مليار يبلوكين la fin 2019 حشمت سولا 99 حشمت سولا plus de 18 milliards détenus 54 les conteneurs détenus c'est les voitures se font le port avec le directeur du port de Béjaïa tout le monde est complice se font avec le directeur de la recette l'ancien directeur de la recette se font كما يونوقاس طوموبيلات سوفوني طوموبيلات خدم دي فوس كارت كريز ساعة دي كارت كريز في فرنسا ساعة دي فوس كارت كريز سانساس دوز كريز اون بلان بوبليك نكي جبري فار باسكو مناسيني نكي فكا تهضر تكنا نكي ساعة تهضر ما بغا يهضر من الغنية او نداوي غابجا نكي اقبل اسمي اللي خدمة لامبورتاسيون ربا باين قبل اللي كومونسي الوزير السبكايس نكيز دوزين العدس كندا ماشي نكيا كان ما سوسيتي اسميس بانشو سي une société américaine et française associée actionnaire avec Midimex Meluy import-export j'étais de fournisseur label ايني سقسيت لابيل كما دهر لي نو ماشي صحابني هذا هذا يسفل كاو رحت لابيل اني مس est-ce que M. Mulder les usait dans la matière première? Qui les usait dans la matière première? J'étais fournisseur à l'étranger, j'étais l'importateur en Algérie, j'étais investisseur avec l'Algérie. Et quand M. Mulder c'est un escroc, الحكومة ما بغا الكازينيون، الحكومة ما بغا الكازينيون الكازي. أود نقطة اثنين. Les voitures يشوفوا أنا كاينين، أجل مازال دوز الكيس. Les conteneurs أدوهم غولين، أكون أول حشم وين هني يوغن. الزرقوقاس مدوية الشعراء ما هضرت في قبيلي في الدرارة مدوية ثلاثة يدي لنا كافية 54 صاصين زخم طوموبيل 54 بال طوموبيل زين سي ديجا 54 بال زخم طوموبيل يخدم لا سيكوريتي ميليتير وهي يخدم لا سيكوريتي ميليتير او نفكر النيميرو نورمالمون فكر او تسجيل او نعاودو سي اون ميترايور مارك مات 49 de calibre 9 mm numéro A 55418 le clash aérien illégal juge d'instruction de conférence avec l'agent X Nilkia مازال يسقل الكفر يصودي مازال يسقل الكفر جيج دانستركسيون لقيت اون هور ابري غادي الجي
دينا وقبل زاني بوتفليقه ما دنا دينا التليفون دوز التليفون غير نضرب لنا 2 دقائق ريكوبيرينس مي من كي ساعه المسلمه غاسو ساعه ما يكون ساعه المسلمه ويرد النيميرو الكلاش ويرد النيميرو لا سيريان ويرد النيميرو تليفونس ايمي غرا يمدن اسمي يفا يترين في الليان يساوي لي قبيلي مولا. Il y a un commissaire impliqué, il y a un directeur de la douane impliqué, il y a un colonel, c'est un responsable de la douane de Béjaïa. Oui, il y a un quiz, c'est qu'un glafarino, asmi téléfilia. Asmi, igmout winana, tahm rabbiya, procureur général, l'insidok, on est dans un cinéma. Avec le chef d'aéra Sidi Aïch. اللي غلسن كطوموبيل وقبل الغن 5 مينوت قبل الديمايل سي اللي غوصن الميم السياسيه البروكوروريه باسكو حوصاب ولا جيريان لانترفونسيون غاديين اون بو ريان فير البروكورور ديال الطوموبيليس بلان لي تيموان مي لا الطوموبيليس حكي راسي كلش 5 مينوت شيعن خدمنا فوق باراج بغيت نوض كار نوالاش مازال يكزح الطوموبيل باش نغني 3 على فان نغني البروكوروريه انا نغني شاف دايره نيكي اوزمون او ديغالا يعني لو خلينا ولا كدير نغني على خير ميلات الحكومه المثينه ادروح من غوريا نعز كنشرح ما ساغ الحق اي تجند هذا الغلط توتاليتي هاكوني دابا كاع موسع الحق خاصنا ويتي الحبس سير بلاص الحمد لله ربي زولا باتي اسمي الحراك زولا شونجي شويه الحاجه le général qui est impliqué déposer plainte à la gendarmerie de Gate, déposer plainte à la gendarmerie de Gate 2 fois. Comme dans la gendarmerie, déposer la simple gendarmerie qui la série en Israël et l'enquête, il démarre l'enquête fictive. Sauter ça m'intéresse. Une semaine après, alors, le grand responsable de la gendarmerie de Gate déposé plainte. Parce que la police, un de leur a déposé plainte, quand ça ne dépasse. Alors, c'est un grand responsable de la gendarmerie. À ce moment-là, un de leur a déposé plainte, mais il a et commencé l'enquête juste très l'achat. Il a fait l'enquête, il a fait أتقام مسيو مليون إسكيديل ناسنسكو ظلما فاي لامنا في عيا يدي سفر لي كوكو زوان اسكو تسكر كلك جو سفر يزيد تلا إن شاء الله هادي بين الصح أبارتير وزكي إن شاء الله هادي بين الصح باسكو اللي تهضر كي زولا هضر باش نكي أم خلالها اللي تهضر كي هضر ديجا لا جوندارمين باب جديد لا جوندارمين باب جديد ils sont au courant. La sécurité militaire, ils sont au courant. Les brigades de la gendarmerie, ils sont au courant. Tout le monde est au courant. Le cas de l'Aqmaqam dit Chian, a détenu une flex 54 balles, tombé, a détenu le Mercedes, a détenu tombé, le commissariat, la chance, est-ce qu'il y a un sefron? لو كان ماشي يعني لي جينيرو اللي ريسكموندين افون لو كان ماشي التليفون واش يسيغلي لي بروبليم لا مافيا هي اسكو لي سوف لي طومبيل يا 54 بال لانس لي بال الكلاشايا لانس لي بال لو بيستوليا لا بوليس جو سوي ريسبونسابل لا بوليس يا ان فيزي دو بومب لا دوان نا 150 جو سوي على 150 ويتغالى لا امشي يا زعما خران كسنا 20 بال قزاق الطوموبيل لا تولي كسنا 20 بال الطوموبيل ودينا منهم ويشغل الحبس بوندون 5 موا يساعد الحبس تولي قزاق كسنا دينا ماشي انسان الطوموبيل اللي كان يتهضر هضرات لي تيليفزيون ديال هضرات لي شين ايترونجير هضرات كرا سويس هضرات كل لا شين واش ما دير ليونا كاين ان سامبل بوليسي
ان كابرا لارمي ايدي غادي يدير سيكتور كيفاش يولو تهضر في العزوله اظن تهضر فيه حال الحمد لله إمي يكومونسي لا جوستيس زعما الحال انا هضرت كلشي ازكى شرح وين يبغى يروح هذه يحس لوديونس ازكى شرح في الساعه غادي يروح في كيف بيرو لوديونس نيميرو 3 كلاكول ماشي غادي التريبيونال كلاكول غادي يروح على فرج لا شهر يطول ازكى شرح هذا ميم يسمعون مجانية الدرا يسمعون سي بون مي الا ويجينا الدرا يسمعون اشني غير البروكور مسك لوديونس هذا الحاسب يسمعون هذا هو غير خمسن هذا هو النيميرو تليفون هذا هو كلش ساخ توت اونريجستري توت لي بروف ساخنس وبخير هاي كتهضر كاينه حاش ميدوط على ليميت وقبل هضره والغدا هضره تخطيطيه تو ليميت دوت تخطيطيه كوكوا هذا التلفزيون ولاش dans tous les jours dans tout ça on obligé que dans la vérité mais il a appelé pour aller on a pas de problème pour aller il y a aucun problème il a ربي mais il a ربي سبحانه وتعالى يغير الناس كذا تقرا الناس كذا voilà ذلك جدا اعطيكم الصحه في الامان